السلام عليكم. ايه الاخبار؟ وحشتنا هذه الجملة، حابب اطمنكم. طلع إخلاء سبيل بدون ضمان وشكله هيطلع براءة، وبيقول الحكم النهائي خلال شهر تقريباً، وبيطمن جمهور إنه والحمد بخير. لله اخدت اخلاء سبيل بدون ضمان، وان شاء الله الحكم النهائي يوم 15 مارس. يعني كمان شهر تقريبا او اقل من، تلاقي دلوقتي بنحسب بالايام، معلش يعني دلوقتي برضه كان في حاجات كتيره كده. بيقول إن في حاجات كانت بتتحكي مش صح، وإنه هيطلع يصحح الأفكار الغلط عن قضيته، وإنه دلوقتي في أحسن حال ونعمة. بيقول إنه نسي كان بيصور إزاي، ووحشاه كل حاجة غلط عنده. كانت بتتقال، وكان في استغلال بشكل ما للاحداث، او محاوله بشكل ما لصبغتها بصبغه معينه، ولكن وبيقول أنا ماليش أصحاب، كنت مفكرهم صحاب بس طلعوا إخوات ومش عارفين بيهزر ولا بيتكلم جد، وشكله بيعاتب بأسلوب مثقف ورائي جدا. وبيقول إنه مش حابب يتكلم عنهم وعن ندلتهم، وإنه مش حابب يعمل مشاكل، وإنه ميجيبش الأضواء تتسلط عليه، وإنه بيحب يبقى في السيف سايد ويحكي عن شقة عمرة اللي تاخد منه. انا ماليش اصحاب والله. تفكروا اصحاب بس طلعوا يعني الاخوات. لا، مفيش احسن من الاخوات بصراحه بجد. واصحابي ما كانوش متخاذلين يا جماعه، اخواتي ما كانوش متخاذلين، ولكن هم يعني ما بنحبش نعمل. انا ما بحبش اعمل مشاكل، انا ما بحبش السبوت لايت يكون زياده عن اللزوم. كفايه اللي السبوت لايت اللي كان حاصل. الفلوس اللي انت محوشها تروح، وإنه كان ناوي يبنى بيت ويأخذ أرض جنب، وكان حلم من أحلامه بيت على مزاج يعوض تعب السنين. اللي اتاخد مني هو شقه عمري، يعني شغل 10 سنين حوشه. آه، مبلغ مش قليل. تعب 10 سنين. تخيل انت كنت مسافر مثلا دولة بره، اشتغلت 10 سنين، ودي الفلوس اللي ايه اللي انت حوشتها علشان تعمل بيها حاجة. كنت ناوي ان شاء الله ابني بيت. حلمي بقى ان انا اعمل بيت كده على مزاجي. ووالدي ووالدتي ان شاء الله الحج السنه دي، فدي برضه فلوس الحج. وكان في حته ارض كده جنب ارضنا، كنا ان شاء الله ناويين نشتريها. يعني كان في كذا حاجه كده. 2025 بالنسبه لي كانت سنه، هتبقى سنه النمو يعني. ولكن الابتلاء انقطعنا فيها 10 سنين، دي اطول فتره احنا انقطعنا فيها. ولكن ان شاء الله العوده تكون اقوى. وبيقول إنه راجع أقوى، ويتمنى كده متنسوش لايك فولو وبس ده لنستمر كل في اللي انا تقديم الأفضل شكرا لحضرتكم. لكل واحد شكراً على الاقل للدعم يدعو لنا. وعرفان رأيكم آه، في كلامه. بس نشوفكم على خير. سلام.